بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سلام الله عليكم جميعا. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. نتمنى كامل تكونوا بخير وأصبحتوا بخير. اليوم جبت لكم وصفة الدواء روعة روعة للصدر وللكورونا وما شابه ذلك. يعني كنت اش نقول لكم البنات، اليوم راح نولي أينشتاين أو شفتوا سامي هاوي التجارب العلمية تاع بكري. خلاص هذاك وقتنا احنا، وقت الثمانينات والتسعينات، راكم تعرفوه كامل. بسم الله نبداو في الوصفة اليوم أو في تجربة اليوم. هي زوج كيسان ماء، زوج فناجيل من السكر، وعندنا هذا المكون السحري اللي هو الخجلان، اسمه خجلان هكذا. قولوا تاع الاعشاب اعطينا خجلان. شوفوا راهو مثل الزنجبيل هكذا، شوي يشبه الاعواد الزنجبيل او اعواد القنطس. شوفوا هاني قربت لكم الصورة باش تشوفوه مليح. هذه الكمية شريتها ب5000. شوفوا يا البنات، عندي كمية من القرنفل وحبة ليمون. هذا واش نحتاجه. الوصفة سهلة وبسيطة ونافعة بإذن الله، النافع ربي سبحانه. نجيبوا ذاك الخجلان يا للات يا الفحلات، ونجيبوا زوج برك يكفوا، زوج عوادة يكفوا. نقسموهم هكا، ندقدقوهم بمهراس ولا برزام، ونحطوهم في صحن. ونجيبوا كمية من القرنفل كيما درت هكذا، حبات برك يعني. ونغسلوهم، ما تنسوش تغسلوهم، اكيد لازم تغسلوهم وتصفوهم. جبنا قميلة حطينا فيه هذاك الخجلان والقرنفل، وفنجانين من السكر صغار تاع قهوة، ونزيدو نحطوهم في هذيك القميلة او كسرول، ومن بعد نحركوهم ونحطوهم فوق النار حتى يغلو. هنا نوجدوا لي طرونش تاع الليمون، شرائح الليمون. هنا بعد ما سخن الماء جبت حركته هكذا باش يذوب هذاك السكر، ونحطوه فوق النار. رجعوا فوق النار كي يبدا يغلي الماء هذاك والسكر، نضيف الليمون القارص. يعني الوصفة هذه راهي بعثتها لي جارتي، شافتها في الفيسبوك وقالت لي رانا جربناها ناجحة. كانوا مرضى وكانوا هني لحت الليمون شفتوه. بعد كي بدا يغلي، بعد نضيف هذاك الليمون ونخليهم يغلوا. نحسب مدة الغليان 10 دقائق ونطفوا. انا زدت شوية الحق، واحد 5 دقائق اخرين، لا مش 5 دقائق، واحد 2 دقائق. المهم 10 دقائق وش لقينا مكتوبة في الوصفة، كاتبة المرأة 10 دقائق. كثر خيرها وفي ميزان حسناتها إن شاء الله. بعد 10 دقائق طفوا عليه وغطوه وخلوه يبرد. يا سيدي كملنا التجربة تاعنا الناجحة بإذن الله. جيبوا هنا أي حاجة عندكم تكون عندها غطاء، جيبوا قرعة، جيبوا زجاجة، جيبوا طاس، جيبوا أي حاجة تكون عندها غطاء وفريت. نهزوا هذاك الخجلان كيما هكذا ونحطوه، ما نطيشوهش، نحطوه في ذاك الطاس او الكاس، واش حبيت واش عندكم. ونهزوا هذاك كامل، نحطوه كامل. قلت لكم الوصفه راهي تاع جارتي، جربتها وقالت لي نافعه باذن الله. كانوا مرضى وشاكين رواحهم كورونا وارتاحوا والحمد لله كي داروا هذه الوصفه، يعني عن تجربه. وانا راني عنجربها اول مره. نحيت هذاك القارص كيما شفتوني، عصرته مليح باش ما نضيعوا حتى حاجه. ونذوقوا دركا بسم الله. والله غير بنين يا البنات، يهبل وفرات. واش نقول لكم، وقيلا نشربوا وحدي وفرات، ما نعتوا حتى واحد، ولا نديروا في كاس ونشربوا، نصفي ونشربوا مره واحده. يعني هو خفيف، ماهوش كي السيرو ثقيل، ماهوش كي العسل، راهو خفيف كي السيرو. يعني تقدروا تشربوه. قالت لك المراه هذيك اللي كاتباته في الفيسبوك، دارته منقول ثاني، قالت لك اشربوا ملعقه في الليل. شوفوا القارص راني عضيته وما خليت والو. بنين يعني في وسطه ذاك السكر والحموضه هذيك، ما نخلو والو ناكلو كلش باش ننفعوا رواحنا. شوفوا البنات، هاو السيرو تاعنا. قالت لك مغرف في الليل، واللي كان مضرورين ياسر ديروا مغرف الصباح ومغرف في الليل، وما تشربوش وراه الماء، ويصلح لكبار وصغار. وهذه هي وصلة بمحمد صلى الله عليه وسلم. سلام.